السلام عليكم البنات. اليوم جيتكم فيديو جديده. هي فيديو تاع حضرت رمضان، شريت رمضان. انا في الحق ما نوجدتش قبل القارح حتى الدقيقه التاليه ونشري باسكو كلشي كاين هنايا زعما غير من السيمانه للسيمانه 20 من قضيه تاع رمضان اباغي لا حاجه رخيصه ولا نشريها. فوالا اليوم غادي نوريكم انا شريت رمضان وصوالح تاع السيمانه باسكو رمضان ما نمشيش مع صوالح تاع السيمانه. روحت الليدل صبتهم دايرين من كاين رمضان يديروا لنا دي بروموسيون كلش. شريت مزهر انا استعمله بزاف، استعمله في البرقوق. شريت زوج انورو 19 انورو 10 ولا انورو 19 حاشاكم ساك بوبال. شريت لي طوماط تاني كونسونطري، لا كريم فريش، شريت البيض، شريت جو دورانج، زيت الزيتون. انا نشري الزيتون من الليدل. انا ما استعملش كاع هذا، نستعمل زعما غير شويه هكا حبيبات تكون ما ياكلوليش الطواجن زيتون محمر دوك صوالح في رمضان يبغوا الحريره، يبغوا حنا سيرتو البرقوق حريره بوراك وبطاطا سيرتو في الصيف واحد ما ياكل والو زعما حال حامي. هذا يعني ندير غير شويه، ندير شويه ماء ولا السكر وخليه يطيب يروح من هذاك الحموضيه تاعه. شريت ثاني في ليدل راهم حاطين هادو لي زيبيس. انا شريت ايبيستاجين، جنجام، يعني راس الحانوت 69 سنتيم. والله لا قبيله كنت عند العرب باش نشري اللحم لقيتهم 1 اورو يكالك. كاين لي 2 اورو 1 اورو 95 هكا يبيعهم العرب. عند الحوانيت تاع العرب يبيعوهم كيما هكا. انا لقيتهم عند ليدل لو ميم مارك والله العظيم لا كيف 79 سنتيم 69 سنتيم. شوفوا ليدل ماركه قاوريه، ماركه تاع قور، ماركه تاع فرنسي، بري بشعال. وعند العرب غلاو. عند العرب كي جا رمضان طلعوا كاع لي بري مش عارفه علاه. من بعد من ليدل شريت تاني شريت هذو نستعملهم انا تاني بزاف بوراك في لي فروماج هذو دي ترونش فروماج تاع كروك مسيو تاع لومبورغر. انا ولادي في الساندويشات كيما ولادي الصغار اللي ما يديروش رمضان زوج توالا. شريت هذه تاع سلايط. شويه تاني هذا ما شريت من وي انا نشري هادو تاني لي غالات تاع لوغي ملاح خير ما نظل ناكل في الكاطو باسكو راني كنت دايره ريجيم من موا ديسمبر دروك درت الريجيم ما ناكلش الكاطو. مي باغ كونط ناكل هادو لي غالات تاع لوغي. انا بكري كنت نكرههم مي فرونشمون دروك راهم يعجبوني بزاف شابين اون بليس بيو. نشري بيو مش غاليه خير من بيو تاع اوشون ولا كوغاي سون صغار وفان وغاليين. هادو تاع ليدل كبار وكاين غالات دو غي وغالات دو مايس وملاح للريجيم باسكو ديجا اون بيو و فيهم غير شويه تاع ملح ما فيهمش بزاف ما تحسيش بالملح فيهم وملاح فرونشمون يسون بيان. ما ديري فيهم فوقهم الشوكولا، ديري فيهم سومون، ديري فيهم اي حاجه تعجبك تاكليها. شريت يايورت كما العاده ها هو زوج باسكو كان عندي ديجا. شريت لاجات هادو لاجات ثاني هادو لي كوستاوي تاع السيمانه زعما عجبتني هذه انا ولادي يبغوه بزاف. الو سيزام باستا صديقه تاع عجينه الطحين تاع السيزام جلجلان فوالا باسكو خاطر قلت الزجلان قالوا لي ما تقوليش الزجلان قولي الجلجلان. انا ما نجمش نقول الجلجلان تجيني صعيبه كل واحد وكيفاش. ايا خاطر انا شريتها كانت فيها 200 غرام هذه فيها 350 غرام ومليحه هكا في رمضان نديرها لهم في لو با ياكلوها وكلش مليحه ماما لا تعجبني فوالا مش عارفه فيها الحلو حلوه بزاف هذه ثاني ولا 600 كالوري. المهم هكا 200 واحد يسوي بليزير صح. هادو تاع ليدل هادو كاع الصوالح اللي شيتهم ليدل بايض. شيت فاني هادو انا ولادي يبغوا البطاطا كيما هكا نوازات وبطاطا بوم دو تير كونجلي كيما هادي يبغوها ولادي. ابخي نروحو قضيه زعما تاع رمضان. في رمضان شريت صوالح رمضان انا شريت له شريت هادو انا شريتهم من قبل باسكو انا كي يديروا دي بروموسيون نشري وندس كيما هذا
ابريكون سي لا مارك برونو ناتور برونو. هذه غاليه لا مارك، بصح حنا نهار اللي شريتهم كان دايرين ان شتي ان غراتوي. شريت زعما واحد السيس تاع لابريكو، ها هي لا سيس ابريكو. شريت سيس تاع برينو داجا، برينو باوي برينو دي نوايوتي، ما فيش العلفه، باسكو انا ولادي كيكون فيه العلفه تسيبهم غير مدابزين معاه. شريتها لهم دي نوايوتي، وانا ولادي في رمضان يموتوا على الحلو البرقوق. حنا صحاب الغرب نقولوا له البرقوق، الجزائريين شكون يقولوا طاجين حلو، وي المغاربه يديروه مع المالح يحلو، كيما صحاب الغزوات وكلش هذوك يديروا بالمالح. شريت فوالا شريت عرعه، مهم شريتهم ان 2.50 في بالي الوحده. سي فري غاليين بصح كنت تشريهم دروك عند العرب بلا شفتهم غالي بزاف. وون بليس كيما باسي حامض هادو حلوين. ما خطاتش ما نديرش كاع السكر، ندير غير ان كويار تاع السكر باسكو ديجا هما حلوين شباب. ابخي شريت لا فارميسيل شينواز، ها هي لا شريتها 1.50 انايا عند العرب. هادو شريتهم عند العرب تاع رمضان 1.50. نديرها انايا في البوراك مع الفيوند هاشي. شريت واشيش 2.50 فاني. لي زاموند شريت من هادو باسكو انا كنت باغيه هادوك لي منقين بصح ما لقيتهمش، جاوني غاليين. لقيت جاوني غاليين، جاوني قريب 9 600 غرام. شوفوا 600 غرام 9 4 فيهم الجلفه. قلت نقيهم في داري وصاي معليش. من بعد شريت هذه لولادي هكا في رمضان في الفطور، دوك الصغار حلاله. لي بات شينواز هذوك مش عارفه ايبيس ولا جو با لا سي ايبيس. المهم هادو حلال شريتهم منهم باسكو كاين لي يديروا فيهم الجيلاتين ومانيش عارف. شريتهم لهم ناكلهم في رمضان. عند العربي شريت زيت الزيتون سوا ديزون فري مي جو با لا فري، باسكو انا فري زيت الزيتون كي نروح البلاد نشري يجيبوهم قبايل هذوك نشري منه. هذا شريته 5 اورو، مش عارف كاين البري تاعه ما كاش. المهم شريته 5 اورو يوطرو. شريت كسموه غيزان ساك يعني يا ربي تلفت هذوك يجوا تعليقات غير سكتوا برك يعايروني يقولي ما تعرفيش تاع غيزان ساك شتهوى. والله لا تلفته معليش. زيدوا. شريت ابخي روحت الكوسكو اللي يعرفوه هنايا في 91 كان عندنا ماغازان تاع لي زاميريكان حلت العام اللي فات. انا عندي لا كارت تاعها ما تعجبنيش بزاف باسكو فيها دي غون فوليم، فيها بزاف صوالح. انا خاطيني الماكله تاع لي زاميريكان كيما السيترون هادو 3 5 اورو سافدير 2 اورو 2 اورو 50 والله ماني عارف البري تاعهم اكزاكتومون مي ماشي غاليين. في رمضان هكا انا نبغي نديرهم في الجي دورانج، في الجي دورانج نصنعها في الدار. هذا الزيت فاني شريته في رمضان ان شاء الله يا ربي. ما نستعملش الزيت بزاف، نستعمل زيت زيتون هذا غير لا قلي ولا حاجه خفيفه، ما نقليش توت فاصون انا بزاف. اي ولقيت البنات اللي حوسوا باسكو نعرف بلي كاع نحوسوا عليها لا فارين دقيق الكامل، لا فارين كومبليت يعني لا فارين انتيغرال فيها 5 كيلو. يا ربي شريتها واحد 6 يورو في بالي ولا 5 يورو ميمونه. بدهم يجيبوها العرب دروك. يعني الدقيق الكامل تاع القمح وتاع الشعير وكش. انا ندير بها لي غاتون، ندير بها المسمن، ندير بها يا ربي ولا المهم ندير بها كلش. انا هذه البنات اللي حوسوا عليها حوسوا عند العرب راهم يكونوا كاينين باسكو هذيك تاع فرنسيا غاليه بزاف، دير قريب 2 اورو يكال وبخف تكمل. بصح هذه باش نوريكم كي تجي دايره. شوف زعما فري فوالا. ايه هذا هما القضيه تاعي. القضيه تاعي تاع رمضان رايح صح. هذه هي القضيه تاعي تاع رمضان. بصح مازال هذا وين جيت من لي كورس. هذو لو بان جو دورانج هذه يا ربي. هذو
اللحم تاع رمضان تاني نكون انايا في رمضان ما نديرش البوراك داك الخضر اللي يتباع، توجور ندير هذه بات فايتي، نو سي با بات فايتي، ما عرفت كي يسموها، لا بات فيلو، العجينه العجين والله ماني عارف كي يسموها. المهم هذه يديروا بها سمبوسه ويديروا بها تاع الهنوده في بالي ولا مانيش عارف. انا غير هذه ندير بها البوراك تعجبني بالبزاف، خير من خير من كيسموها، خير من لي بات ديول هذوك اللي نشروهم حنايا، دوك الفيغ هذيك مدوره تنقطع بالخاف، ما تجيش شابه بصح هادي سيت بها فرونشمون مليحه بالبزاف، فيها 40 حبه حلال. مش عارفه شنو بالك هذه جو سي با، عجين سبرينيتش رول، سبرينج رول، شو با سي كوا. المهم هادو هما، انا ندير بهذه الدول تاعي. يا ربي اللحم تاني ما عنديش قديم كبير، عندي الدجاج، عندي دي سكالوب، انا ياكلوا بزاف عندي البورغينيون، اللحم تاع الفو هذاك ما نديش بزاف، ندير غير الحريره. بون هذا شريته اليوم باش نديرها لهم، هذا الكراك كباب كما العرب نسموه. انا غير نخرج هذه 22 هذه لو بوف اشي فيوند اشي، هذا هو رايسين نديرها على حدي. هذا فيوند اشي، واو هذا اللي داخله من لي كورس. هذا شوكولاته نسيتها اشتهي هذه فيوند، هذا مرقاز، وهذا فوا دو فولاي، فوا دو فولاي زعما الكبده تاع الدجاج. هنا هذه شتيله هذا هادو كويز دو بولي، ما نديرش بزاف انا الدجاج، يعني الدجاج ما ياكلوش بزاف، نديرها انا باش ندير طاجين زيتون ولا طاجين محمر، ولا ندير غير شويه على حسابي وانا وراجلي. وهذا احنا سيرتو بليتو نديرهم انايا لي سكالوب تاع الدجاج تاع البولي، هذا سكالوب دو بولي في بالي واه. وانا نشريهم سيرتيفي ابيس حلال، زعما 100% حلال، زعما ناكلوا على رقبتهم. انا هذه الماركه شاف وحدين يقول لي شايله افيس، افيس هي الشركه في بالي، هي اللي تعطي سيرتيفيكا تاع بلي هذا اللحم يجيبه مولاه 100% حلال، يعني تاكلي انت مستراحه ما تخافيش. انا ما نشري لا من اوشون لا من لي ماغازان لا من نشري عند هذو ديريكتومون. البنات اللي هنا يعرفوا شي افيس، سي فري غالي، باغ كونط البري تاعهم غالي بزاف على اللحم نورمال. فوالا وهذه هي القضيه تاعي. شوفوا الكوزينه تاعي كي راهي، هذا وين جيت من الكورس. نقولكم ما تصرفوش بزاف والله، زعما رمضان مغارش تاع الصريف، حاولوا انكم تختصروا، حاولوا كل سيمانه تشروا، ما ديروش كل شهر، باسكو كنت تشري كل شهر غادي في نص السيمانه ينقصوك بزاف صوالح، غادي تروحي تشري وتقولي بلي خصني. اللهم انك تشري شاك سيمين خير. اي فوالا نقولكم صحه رمضانكم، كل عام وانتم بخير. نشكر كاع البنات اللي كي درت تاع لو تور تاعي، شكرتوني بزاف وشكرا. ونشكركم بالبزاف على دعمتوني وقلتوا لي عاودي ولينا زعما فوالا. نقولكم بسلامه، تهلاو في روحكم وصحه رمضانكم. باي باي.